انه عم بيعشق الحيوانات. okay. شو عم قول له انا؟ ولا شيء. هذه نسوان ولا بلاش. عم بيقول انه مصري وعم بيسأل عنك من وين؟ ردي قولي من لبنان. أنا من لبنان. هو ده أصلي. اكتب لها إيه؟ اكتب لها إيه؟ عم بيقول اسمه كريم، عم تعرفيه من قبل؟ لا ما بعرفه. تعي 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 طلعي بصورته. وبعدين؟ قعدتلك الصور. خلصنا بقى، اطلعي offline. ايه بس هو عم بيسألك يرسل الصور الك؟ بكفي بقى، انا ما بضلني بحكي كثير مع العالم على الانترنت. بس هو عم بيعقد. انا رايحة. لوين؟ عندي مشوار، باجي الك بكره. okay bye bye حبيبتي. bye bye.